العالمين يا خير الجود نحن جيران بذا الحرم حرم الإحسان والحسن نحن من قوم به سلموا وبه من خوفهم أمنوا يا رسول يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا معايد ممجد الله يا إمام البركين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله صلوات الله عليك وجهك يسعى يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور صلى